هابي نيو يير، وإن شاء الله سنة 25 تكون سنة سعيدة عليا وعليكم يا رب، وكل حد ليه أمنية يا رب يحققها في السنة الجديدة، وإن شاء الله السنة الجديدة تخش عليكم بالفرحة والصحة والعافية. وكل ست بيت بتبقى شايلة هم المصاريف هتقدري تعملي الجمال ده في البيت وبأقل التكلفة إن شاء الله. اللي أول مرة يشوفني أنا ميمي ودي قناتي، انزلوا اعملوا اشتراك وانضموا لأحلى عيلة، ولمتابعيني انزلوا حطوا اللايك وصلوا على رسولنا الكريم في الكومنتات، ويلا بينا على أجمد فيديو. طب يلا بينا. أول حاجة أنا خابزة نص كيلو من الاسبونج. نص كيلو سبونج بياخد 6 بيضات مع معلقة محسن جل، معلقة ممسوحة يعني، ونص كوباية مية ورشة فانيليا. كل ده مع بعضه بالمضرب الكهربائي لحد ما يبقى معاكي شبه الكريمة كده. تحطيه في الصينية وتسويه على 180 لمدة 40 دقيقة، وتسيبيها لما تبرد وتقطعيها على ديسكات. بسقيها شربات خفيف. ليه حطها في صينية الخبز؟ لان الكيك كان هش جدا ومش مستحمل، فقفلت الديسكات زي ما انتوا شايفين كده. بنسقي الكيك ونحط الكريمة وعليها صوص الفراولة، وهكذا لحد ما نخلص كل الطبقات، ودخلتها الفريزر تمسك شوية. مقدار الكريمة اللي اشتغلت بيه 200 جرام شانتيه خام، عليه 150 جرام باستري كريم، وعليه 100 جرام سكر، وعليه 600 ملي مية متلجة. ضربتهم بالمضرب الكهربائي لحد ما وصلت للقوام ده. انا اديتك المقدار اللي اشتغلت بيه، وانتي بقى تقسميه او تضعفيه على حسب حجم التورتايه بتاعتك. المقدار ده كفى معايا تورتايه مقاس 28، يعني كفى معايا الحشو والتجليس. بعد ما خرجتها من الفريزر وجلستها لحد ما ادتني القوام الناعم ده، نزلت عليها بجناش الفراولة وبدأت اوزعه لحد ما نزل على الجناب كده واداني الشكل القمر ده. وبدأت اوزع شجر الكريسماس على الجناب، وده بيتعمل من ورق الترانسفير، بيجي بالاشكال كده، وبنصب فيه شوكولاتة ونسيبها لحد ما تشد وبعدين بنستعمله. وده بيت بابا نويل، كل الشغل ده معمول في البيت، وانا حبيت ان الشغل يكون بسيط علشان كلكم تعرفوا تعملوها، وربنا يحسن ما بين ايديكم وتعملوا احسن منها ان شاء الله. وبدأت انزل بشوكليت شيبسي كده بيضة علشان تديني منظر التلج. وبس كده نكون عملنا اسهل واسرع تورته. ما تنسوش بقى اللايك والشير، واللي ما اشتركش في القناة ينزل يعمل اشتراك، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.